Donc نبداو. Donc résumé نتاع cours transformation de mouvement, ce qu'on va traiter pour ce cours. Donc ال cours هذا متكون من ثلاثة حاجات: système vis-écrou, système pignon et crémaillère, وعندنا ثلاثة حاجات هو presque حاجة واحدة: système bielle manivelle و arbre excentrique و came, عندهم نفس ال fonction. هذاك علاش لميتهم الكل فرد بلاصة. Donc علاش يقلق شوية ال cours هذا؟ على خاطر فيه شوية قواعد معناتها زايدين. مع أكثر cours فيه قواعد هو l'engrenage, ومعاه يجي هذا و varié على الاخر. Donc ليش قلنا باش تشوفوا لهنا باش نلقى trois formules. لهنا كيف كيف trois formules. ولهنا هذوما زوز باش نلقاو فيهم formule واحد. Mais باش تلقى عندك فما méthode اسمها méthode d'équiprojectivité, هي البليدة شوية, équiprojectivité. وال came هذه آخر حاجة. Donc لهنا باش نتعلمو نعملو traçage كامل، traçage فما méthode كامل نشوفوها. Donc باش نتعلمو نعملو traçage نتاع ال came، traçage d'une came. لهنا تقول لي مسيو شنو هذا اللي حطيته لنا لهنا؟ هذا juste pour vous dire انهم الثلاثه هذوما ils ont la même fonction. يعوضوا بعضهم الثلاثة. هذه في حالة بركة تولي تعوض هذوما زوز، نشوفوها بعدها شنو هي الحالة، شنو هي ال situation. Donc هذا ال cours نتاعنا اللي باش نقراوه ان شاء الله اليوم. نتعداو توا le premièrement. Donc premièrement باش نلقى système vis-écrou. Donc هذا باش تاخذوه الكل اولاد، كل système ماهمش برشا، هما on va les détailler، نحطوا les formules نتاعو. اما levier تنجم تصور وحدك، مثلا تصور vis، ماني وريتكم كيفاش تصوروا vis مع بعضنا. Donc juste à main levée ال vis. Donc تحط premièrement système vis-écrou, à main levée تنجم تعمل هكا، ما خدمنا عليه برشا ذي قبل. فما قاعدة باش نعاودوها هي بيدا، راه شفناه في l'engrenage، باش تتبدل بعض الحوايج ما كناش نشوفوهم قبل خاطر ما قرينا ماهيش تابعة ال cours، قريناها d'une façon très simple. Donc لهنا عندك vis، لهنا تنجم على l'extérieur، هذا تنجم تصور وحدك ما فيه حتى شيء. Donc هذا ال vis بالازرق و l'écrou بالاخضر. OK به. Donc هذا ال vis نتاعك، هذا تنجم تصورو بيدك. Donc تاخذ fonction، donc ال fonction احنا شفناه من اول العام، مش حاجه جديده، باش تشوفوا حوايج جدد، زوز فورمولات جدد ولا formule واحده جديده. به. Donc système vis-écrou الناس الكل نعرفو fonction transformer un mouvement de rotation en un mouvement de translation. Ce système n'est pas réversible ولا تكون نقولوا irréversible. هذوما المصطلحات الجدد. Irréversible اش معناتها irréversible؟ كي ندور ال vis، كي نعمل rotation de vis، كي ندور هذا automatiquement هذا باش يعمل glissement، يعمل translation هكا ولا؟ كي نعمل translation لهذا، هذا يعمل rotation non. هذاك اش معناتها irréversible؟ معناتها يمشي في sens واحد. متفاهمين؟ باهي نجيو توا les formules. باهي نعطيكم شويه وقت تكملوا تكتبوا هذوما، ولا خلينا نكتبوا كل مره واحده باش نرتاحوا منه. نمشيو لاول formule. اول formule هي نتاع ال vitesse linéaire، تعرفوها انتوما déjà، شفناها مع بعضنا. Mais شنو جديد؟ قول لي monsieur. Vitesse linéaire ال V، الناس الكل تعرف ال V هي ال pas normalement fois grand T، هذا اللي نعرفوه هكا. ولا تقول لي مسيو ما جبت شيء جديد. اش عندنا اخر؟ عندنا بارامتر جديد شو يدخل اسمه petit n. Donc هذه هي ال formule نتاعنا جديدة، مش جديدة، جديدة قديمة، فيها حاجة بركة جديدة. OK. باهي، جديد. قبل نمشيو لجديد نشحرو هذه. Donc هذه en mètre par seconde، ال pas تكون automatiquement بالمتر، هذه بال tours par seconde. شنيا جديد؟ هو هذا تسمى ال nombre de filets. اش معناتها nombre de filets؟ اغزر لل vis اللوتاني هذا، ريتو ال vis اللوتاني. كي ندخل مثلا تورنيفيس لهنا هكا، automatiquement باش تلقاها في ال filet اللي بعد هكا لهنا هكا، ولا هذا يتسمى n égal 1. كي تبدا n égal 2 شنو يصير؟ وقت اللي نبدا ندور من هنا، نبدا ندور من هنا، نضرب بالأحمر، ندور هنا من هنا، ما نلقاش في اللي بعد، نلقاه في اللي بعد اللي بعد، معناتها ديما يخلي لك فراغ، معناتها فما زوز تخدموا فرد وقت. OK، كان n égal 3 كي ندور نلقاه في اللي بعد اللي بعد اللي بعد، معناتها فما ثلاثة filets تخدموا فرد وقت. تو نفسر لكم كيفاش تصير العملية. باهي، نمشيو الحالة الجديدة اللي باش نخدمو عليها تو، هي ال course. Course، la course، ال course هي distance، c'est une distance. مادام distance شنو l'unité نتاعها؟ مليمتر. Donc الحاجة الباهية في القاعدة هذه والقاعدة الفوقانية ما يبعدوش على بعضهم برشا، اللوتانية والفوقانية. Donc هذه ال course on l'appelle C والا L، c'est une distance، هي ال pas ما عادش n، تولي n prime. ما بين الفرق ما بين l'expression الاولى وال expression الثانيه، V تولي C ولا L، وال n تولي n prime، وال n تقعد هي بيتا. Monsieur، ال n prime هي نفسها اللي انا؟ لا، باش نعطيك كل شيء. Donc نجيو لهنا. باهي، ال pas، ال P هذيك هي ال pas، الناس الكل نعرفوها، باش نكتبهم لكم لهنا. هنا n، نجم نقول n، نحي المسطرة، يا اما n égal 1 ولا n égal 2، هذا هو ال nombre de filets. ال P هي ال pas، ال pas هي ال distance هذه، مع الناس الكل نفكروها، هي ال distance entre deux filets، distance ال n prime هي ال nombre de tours، قداش عملنا من دورة. كيما لهنا ال n هي ال vitesse de rotation. باهي الاولاد، انا هذايا وريتكم كيفاش باش تصوروا، juste باش نتوما تصوروا، ما انا باش نفصل خاطر انا déjà عندي من الفوق باش نجم OK، باش نجم نحط لكم شوية توضيحات. باهي، donc لهنا في ال formule الفوقانية قلنا ال V هي ال vitesse de rotation. ال pas هي ال pas قلنا ال distance هذيك شفناها déjà. وال n vitesse de rotation. آخر حاجة ال n هو ال nombre de filets. باهي، donc ما بين ال formule الأولى وال formule الثانية عندك اللي كانت V ولات اسمها C، هي cours. وال n prime هو nombre de tours، ما عندنا حتى شيء، وال n هو nombre de filets، هكا ولا فهمتش حاجة جديدة؟ باهي خلينا نفسركم حاجة. شوف عندك يبدا système في système في synchro، بلي نكمل لكم القاعدة الأخرى وبعد نمشي نفسر. آخر قاعدة كنت تفكرهاش يا سيف في آخر devoir ات اللي خدمناهم الأخرانيين، هي ال relation ما بين ال V وال C dans expression de la vitesse. مرة أخرى vitesse linéaire، القاعدة الكلاسيكية أو القاعدة pratiquement تاع vitesse شفناها في ال physique. OK، donc ال vitesse هي المسافة على الزمن، هكا ولا؟ تذكرها يا سيف ال devoir اللي خدمناه، devoir ك اللي فيه هيا ال devoir اللي كاسح شوية. Donc نرجع لهنا، هذه ساعات نحطوها L، يا نحطو C يا اما L، انت و l'exercice. Donc en mètre، هذه en seconde، هذه en mètre par seconde. باهي هذا هو ال cours كل، juste باش نسكر l'enregistrement باش ما يطولش علينا برشا. Donc n prime، ال n prime فكروني بالله بعد باش نبدل ال curseur هذا. n prime احسبها الخطوة نتاعك، خطوة. باهي، وال V احسبها المسافة. كي نقول لك تعمل 10 خطوات قداش تعمل من المسافة؟ قداش؟ قول لي 7 متر، 8 متر. إذا كان ال pas نتاعك أنت مثلا ب70 سنتي قداش باش تعمل؟ تعمل 7 في 10، هكا ولا؟ فهمت العملية؟ ال n prime هي قداش عملت من خطوة مثلا أنت، قداش عملت من دورة، وال V هي المسافة اللي قطعتها، مش ال V عاد تولي لهنا، سامحوني لهنا هذه n prime الخطوة وهذه C، قداش المسافة اللي قطعتها ال course. OK باهي. نعم مسيو، بلي ظهر لي ال V مش vitesse de rotation، normalement vitesse linéaire ولا؟ ال V هوني vitesse linéaire. لا انت حطيتها في الواحد اللي على جنب، حطيتهم V deux points vitesse de rotation راه. هاي يعني هذيك هي اللي فوق، يعني مازلت تحت الصدمة، تحت الصدمة نتاع الشيء اللي صار توا، فهمت؟ Donc نصلحوا هذه، قلنا في c'est la vitesse linéaire. On l'appelle vitesse linéaire ولا vitesse de translation. وفما vitesse أخرى نسيتها قداش، ما علينا. باهي donc قلنا نمشيو لل cours هذا باش نعملو. Donc ال cours هذا donc système pignon crémaillère. Donc fonction transformer un mouvement de rotation en un mouvement de translation, en un mouvement de translation. كلمة alternatif هذه بالله خلينا نحيوها، مش alternatif، en un mouvement de translation وكا. OK باهي نرجع donc لهنا. باهي donc ce système est-il réversible؟ Oui, ce système est réversible. علاش؟ كيف ندور انا ال pignon ال crémaillère يمشي ويجي، كي ندور ال crémaillère زاد كي نحرك ال crémaillère ال pignon تدور. Donc هذا généralement normalement ان شاء الله بعد باش تلقاو عندي exercice في ال chaîne ان شاء الله باش نهبطوا، ولا جاني البارح ولا البارح l'idée نتاعو ما تحفونا على الاخر. Donc باش نحاول في l'exercice هذا باش نلم لكم les trois formules، قليل وين تلقى les trois formules ملمومين في exercice واحد، mais بقدرة ربي باش نلم لكم les trois formules في exercice واحد في نهبطوا ان شاء الله على اليوتيوب. باهي نجيو donc لهنا، نجيو donc لهنا. باهي اول قاعدة باش تشوفوها شنو تقول؟ تقول القاعدة هذيا ال course، donc كلهم لنا فيهم ال course القواعد C égale donc P fois M. Fois z fois n. هذه القاعدة الأولى. في نفس ال contexte هنا عندي قاعدة تاع course. اش معناتها؟ باش نحب نطلع هذه قداش مشات. كيف هذه تدور، هذه باش تعمل une vitesse. Donc لهنا عندك nombre. باهي، نجيو لهنا توا خلينا نفسرلكم ال concept، معناتها هذا هو ال course. تو نفسرهم لهنا. C هي ال course en millimètre. Donc P هذيك constante، ال m هو شكون يطلع لي ال m؟ شنو عندك؟ Z لهنا راه، مادام عندك Z هو شنو؟ عبارة engrenage، لهنا هو ال module. Module. شو قاعد لي لهنا؟ ال Z هو ال nombre de dents. باهي، ال Z باش نفرقو ما بين deux Z، هذه باش نحطوها Z Z، donc هذه P نسميو هذه Z P، وهذا هذوما كلش نسميوهم Z Z C. عندك ال nombre de dents تاع ال pignon وال nombre de dents تاع ال crémaillère. Donc هذه باش تطلع لك Z تاع ال pignon، nombre de dents du pignon، راهو c'est très important. باهي، واخر حاجه ال N هو nombre de tours، N ولا nombre. هذه يقول لي مسيو تو انت باش تزيدني formule اخرى، ال formule الثاني نتاع course زاد. ال formule الثاني شنو تقول؟ تقول يا سيدي هما زوز قواعد، هما deux معناتها deux، كيفاش نقولوا، نجمو نكتبوها de deux façons، يا اما alpha fois d sur deux، والا alpha d هو diamètre primitif M fois Z le tout sur deux. تقول لي انت لهنا مسيو توا لهنا انت عندك deux formules، شنو الفرق؟ وهذه التلامذة الكل ماهوش فاهمته راه. شوف شنو الفرق. انت لهنا عندك لهنا كان ثبت عندك grand N، plutôt grand N. هذه شنو هو ال N؟ هو nombre de tours. انت نستعمل القاعدة هذه وقت اللي N يكون supérieur ou égal à 1. مادام ال N اكبر قلت لي تحكي على دوره فما فوق، دوره 2 3 4 5 6 10 دورات، معناتها ال pignon هذه عملت 10 دورات، 20 دوره، 50 دوره. ولهنا اذا كان ال N ما عملتش دوره، donc شو تولي عامله؟ عامله جزء من دوره، والجزء من دوره شنو يطلع؟ هو جزء من دوره يطلع angle. Donc لهنا القاعدة فين تستعملها؟ وقت اللي N strictement inférieur à 1، ما عادش نحكيو على un tour على tour، نوليو نحكيو على angle. OK، مثلا الباب نتاع دارك، الباب يعمل دوره، يعمل فيه angle، تحلو قد ما باش تحل الباب باش يعمل angle، وال angle ما تفوتش 180 هكا ولا. بينما العجلة بتاع البسكليت نتاعك كي تبدا تدور تعمل انت وال distance اللي باش تعملها تعمل une infinité de tours. Donc هذه القاعدة. باهي، اخر قاعدة هي القاعدة نتاع ال crémaillère. شو تقول القاعدة الاخر هذه؟ تقول كي نحب نطلع انا ال nombre، وقت اللي نحب نطلع ال nombre de dents parcourues par le crémaillère، هذه عملت 10 دورات، هذه قداش عمل، قداش تعدى من سنة. كيف هذه دورة 10 عملت ال pignon عملت 10 دورات ولا ال roue ال crémaillère قداش تعدى من سنة. شو تقول القاعدة؟ تقول Z C nombre de dents du crémaillère égale la course sur le pas، ولا course sur pi و N. Donc هذه آخر قاعدة. قلت لكم راه بليت شوية ال cours عليه خاطر فيه شوية قواعد. مشربكة شوية. باهي، نجيو لهنا، donc هذه en millimètre، هذا كيف كيف ال pas en millimètre، هذه nombre en tours، nombre de tours. الالفا هذه تفكروا لهنا، تفكر قلت لكم باش نستعملوا ال formule de transfert من ال degré لل radian ومن ال radian لل degré، قلت لكم باش نستعملوها في ال cours. Donc باش نمشي من ال radian لل degré نضرب fois 180 نقسم على 3,14، باش نمشي من ال degré لل radian نضرب fois 3,14 نقسم على 180. هذايا هما les formules الكل pratiquement الفورمولات فيهم مازال تحكي فيهم. باهي، خذوا هذوما الاولاد. هاي باهي نمشيو troisièmement. Troisièmement petit a système bielle manivelle. Donc système bielle manivelle هو عبارة على شنو؟ باش لهنا باش نوضحها لكم وبعد انتم خذوها باش نفسر لكم الفرق ما بين système manivelle و l'excentrique. ال système bielle manivelle عبارة على ثلاثة قطعات. هذايا arbre، هذايا c'est un plateau كبير لاصق في ال arbre، باهي، وال arbre هذايا اش باش يعمل؟ باش يدور، باش يعمل rotation. كي باش يعمل ال arbre هذايا اللي هو ال arbre هذا باش يعمل rotation. هذايا هو البلاطو. جينا في وسط ال arbre هذاك وعملنا arbre décalé عليه شوي اللي هو هذا، عملنا axe خرجناه من الغاز وجينا لهنا لصقنا ال bielle هذه. OK، donc هذه ايش باش تعمل؟ Donc هذا ال système كله باش يولي، شوف هو قال لك شنو transformer mouvement de rotation. باهي، هذه par exemple الزرقاء باش نحطها لك لهنا هكا، هذه الزرقاء لهنا، هذه في ال position هذه par exemple. Par exemple شهادة بيستون تاع كرب، هذا بيستون تاع كرب. شوف هي في ال position الفوق كيش تولي l'autre لهنا هكا، وين باش يولي البيستون هذاك؟ كان الفوق يولي يهبط بكله l'autre. هكا ولا مش هكا؟ باهي، ال distance هذيا بيناتهم هذه ce qu'on appelle la course. ال distance هذه donc on l'appelle course C أو القاعدة. هذه في زوج قواعد راه، هي شنو في الآخر C باش تطلع ال rayon هذا c'est un rayon وهذا c'est un rayon. Donc ال course هو deux fois R، donc deux R. Donc هذا هو، هذه القاعدة الأولى. القاعدة الثانية donc ال course c'est une distance، donc bien sûr كل لهنا en millimètre. هذه ال rayon، هذه le rayon en millimètre، هذه ال course en millimètre. هذه أول formule. الثاني قاعدة déjà قلت لكم عليه كان تتفكروش، مرة عملت لكم وقت rappel طويل برشا قلت لكم تستحقوه في آخر العام. V égale R fois oméga. Donc أي système يدور c'est un générateur de vitesse linéaire tangentielle. OK، نزيد نعمل لكم بعض illustration. Mètre par seconde، radian par seconde، وهذا en mètre. OK، باهي، شنو الفرق ما بين هذه والاخر؟ الفرق الوحيد انه ال rayon في ال système bielle manivelle rayon كبير، في ال système في ال roue في l'excentrique، ال rayon تلقاه صغير برشا. اش معناتها؟ L'arbre هو بيدو، نوليو ناخذ arbre كيما هكا، وعلى l'arbre automatiquement نخرجوا l'excentrique. هذه arbre، ونجي على l'arbre ونعمل هكا par exemple، نعمل حاجة cylindrique لاصقة فيه اما décalée شوي. شوف، هذه l'axe de rotation تاع l'arbre وهذا l'axe de rotation تاع السيلندر. نبدلو couleur باش تفهموا. نجيو لهنا نحطو حاجة مدورة. OK، هذا l'axe de rotation ما بين الازرق والاحمر، l'axe الازرق و l'axe الاحمر. فما une distance. Pour faire la différence ما بين l'arbre excentrique، ال distance هذه اللي ما بيناتهم زوز on l'appelle e، هي pi de r معناتها، mais juste pour faire. Donc ال e ديما صغيرة برشا. L'excentrique c'est une distance صغيرة برشا. كالعادة تولي القاعدة C égale 2 fois E. وال V égale ما عادش R، E fois oméga. Donc نفس القواعد، نفس كل شيء قلت لكم، فمش حاجة معناتها كبيرة qui va changer، qui va juste. Donc هذوما القواعد اللي حاجتنا بهم، وعندنا démarche. Donc نجيو باش نخدمو démarche، نفسر لكم بالضبط كيفاش. نكمل لكم les unités. لا اله الا الله محمد رسول الله. نبدلو ال couleur ساعة. باهي، هذوما هما القواعد. OK، donc باش نوريكم لهنا exemple تحفونا على الاخر. ركزوا معايا في l'exemple لهنا باش تفهموا برشا حاجات. قول لي مسيو، كيفاش انت عندك cours، عندك système ديال ال manivelle، وشنو هي حكايه ال V égale R fois oméga تبعت؟ ركز معايا. فرضا لهنا انت عندك حديده، tige métallique. OK، هذه الحديده نتاعك. جيت الحديدة ذي ركبتها من لهنا في موتور، ريت عندي لهنا un moteur électrique. OK، هذا ال centre نتاعك، ال centre نتاع الموتور نتاعك. Donc باش تعمل الحديدة هذه، الحديدة هذه كيف كيف باش تعمل rotation، باش تدور. Donc باش تعطيك l'allure هذه، elle va parcourir، تعمل l'allure تاع cercle هكا ولا بي. ريت لهنا هذه تتسمى donc لهنا من غير ما نعاود لكم، لهنا قلنا نحيو هذا. Donc هذا باش يعمل rotation dans ce sens par exemple، ولا نعملوه بالعكس، باش نعملوه هكا dans ce sens هكا. عندك لهنا oméga bien sûr، عندك égale 2 pi fois N sur 60. باهي، l'allure هذايا، l'allure نتاع الوحدة نتاعنا هذي، خلينا ناخدو نعملو axe لهنا آخر. هذايا l'axe اللي شق الوحدة نتاعنا على اثنين. OK، باهي، في كل point ريت هذايا مثلا الحديدة توا هي لهنا، في كل point تجي انت تجي مع تعمل perpendiculaire على ال cercle نتاعك، تعمل angle droite لهنا. OK، لهنا هذه هي ال V نتاعك، هذه هي ال V، vitesse linéaire. في اي point انت باش تاخذ مثلا الحديده لهنا هكا، نقولوا بدلت بلاصتها الحديده ولات لهنا هكا، ديما تشوف ال sens نتاعك. تجي perpendiculaire، هذا l'axe نتاعها في ال centre. هذا ال principe de base. بعد نفسر لكم الباقي. Donc هو فين sens قاعد يدور السيد هذا؟ قاعد يدور في ال sens هذا، ديما مع ال sens ال vitesse، ديما ال vitesse générée مع ال sens نتاعك. هذه اوميغا ولا؟ Donc تجي perpendiculaire على ال rayon، تجي لهنا ناخذ المسطرة، هذه ال vitesse نتاعك. Donc لهنا اش عندي؟ هذه V. Donc في كل position عندك، donc ما تنساش لهنا عندك زاوية قائمة، أهم حاجة angle droite، وهنا كيف كيف angle droite. شكون ماهوش فاهم النقطة هذه؟ الناس كل فهمت هكا ولا؟ باهي، فرضا تو نرجع لل système تاعنا. فرضا يا سيدي لهنا عندي هذه هكا، عندي liaison pivot لهنا باش ندورها لهنا، عندي قلنا liaison pivot وعندي liaison pivot أخرى لهنا هكا، باش يكون principe مرة واحدة. باهي، وعندي لهنا هذايا هكا، وعندي liaison glissière لهنا هكا. هنا عندي liaison glissière. باهي، شوف شو يقول لك هو. يقول لك خويا طلع هاو ال type de question اللي يجي لهنا، ديما يجي يقول لك لهنا طلع لي la vitesse. انت عندك ال V لهنا هكا ولا؟ هذه ال V تعرفها قديش؟ V égale R ال rayon تاعك هذا، هذا هو ال rayon، هذا ال rayon تاعنا نضربو في، donc طلع ال V نعمل R oméga. Donc ال vitesse هذه نعرفها قداش. هو شنو يحب يطلع؟ يحب يطلع ال vitesse في ال point هذه قداش. ريت هنا هذه par exemple point A، هذه ال point A، يقول لك طلع لي ال vitesse au point B. باش نطلعوها ce qu'on appelle l'équiprojectivité. باهي، كيفاش تصير العمليه لهنا؟ شوفوا كيفاش. باهي، اول حاجه نعملوها باش تتبعوا لهنا، باش نوريكم كيفاش بال démarche، باش نعطيكم démarche كامل. باهي، اللي باش نعملهم لهنا باش نعمل حاجه جديده بالله، خلينا نعاود ننظفها التصويره بالباهي. وبعد ما نظفنا ال schéma اللي باش نخدمو عليه، OK، نبداو نتبعو في ال méthode graphique équiprojectivité. باهي، قال لك لهنا اول حاجه vérifier le sens de rotation. اول حاجه نعملوها ال sens لهنا، علاش؟ خاطر كان ال sens هذا ماشي هكا، ال vitesse باش تلقاها ماشيه معاه، تو لهنا كان ماشي جاي هذا ماشي هكا، باش تلقى ال vitesse تلعب الفوق كيما l'exemple اللوطاني. ال vitesse اغزروا لها كيفاني لهنا ماشي على اليسار، donc ال V لهنا اللي بالازرق هذه ماشي على اليسار. ثاني حاجه نعملوها، اهم حاجه هو تحضر. شوف هو راهو لهنا وريتك انا، راهو ساعات حتى ال V هذه ريتوها ال V اللي بال هذه في deux نسميوها احنا باللي باش ما ندخلوش بعضنا ال V ساعات يطلب منك انت باش تصورها زيد راه. OK، donc لهنا ال démarche هذه détaillée على الاخر، في صورة ما عندك ما عندك حتى شيء. قال لك vérifier le sens، tracer le vecteur vitesse tangente، تاخذ perpendiculaire لهنا وتجي على ال perpendiculaire وتحط، يعطيك bien sûr échelle باش تصورها بيه، ونزيد نشوفو بعد كيفاش. OK، يقول لك مثلا 1 mètre par seconde correspond à 2 millimètres. OK، وانت تشوف عندك 30 مثلا وتريقل امورك وتعمل règle de trois وتصور على روحك. باهي، نجيو لهنا قال لك tracer une droite entre les deux points. اهم حاجه في الخدمه هذه كلها، انت عندك vitesse في ال point A وتلوج على ال vitesse في ال point B، donc خدمتك الكل باش تصير على ال droite هذه. ريتو ال droite هذه، ال droite هذه اهم حاجه هو traçage de cette droite. كيفاش نعمل تو؟ شنو تقولوا équiprojectivité؟ ال droite هذيك احسبوا ال terrain. فمش لعبه تجي ما تجيش في terrain. كانوا terrain تاع تنس، bien sûr باش تلعب في terrain تاع تنس، تجيش terrain تاع تنس تلعب فيه هون. ال terrain تاع الخدمة نتاعك هذاك هو ال terrain باش تصير عليه الخدمة الكل في ال V. باش نعمل اول حاجه، نجي اخويا هنا على ال terrain هذا، ريت ال point هذه، ال point l'extrémité بتاع ال flèche بتاع ال VA، نجي نهبط بيه perpendiculairement على ال terrain. Donc هنا عندي زاوية قايمه، OK. تحصلت من ال point A لهنا، تحصلت على ال distance هذه. باش نعملوها لهنا، باش نعملها لكم بين couleur، نعملوها بالاخضر. حصلت هنا على ال distance هذه، ريتوها؟ توا ال distance هذيك باش نهزها على نفس ال droite، باش نهزها لهنا هكا، نفس ال distance. خذيت ال distance هذه، خذيتها من هنا، خذيتها من هنا هذه، هزيتها لهنا هكا، OK. ونجي لهنا باش نبين انه نفس ال distance، نحط عليها زوز خطوط. واضحة الرؤية لهنا؟ كالعادة تو ريت ديما ال droite هذه نهبطوا عليها perpendiculairement ونخرجوا منها perpendiculairement. اش معناتها؟ معناتها نعاود تو كيف كيف لهنا، باش نخرج perpendiculairement من هنا ونعمل intersection مع ال direction تاع ال vitesse نتاعي. Donc لهنا اش عندك؟ عندك زاوية قايمة. ال distance ما بين ال point l'origine بتاع ال B ما بين l'intersection مع ال droite direction تاع ال vitesse نتاعك باش تعطيك لهنا ce qu'on appelle ال V. باش نغمق لكم لهنا، هذه هي ال V au point B. Bien sûr باش تقيس ال distance هذيا، ترجع ل l'échelle نتاعك وتخرج ال vitesse نتاعك قداش. OK، هذه هي ال méthode d'équiprojectivité. اللي عنده سؤال يسأل. Donc توا باش نعاودو exemple هكا تحفون. Donc عندك انت مادام تشوف ال 13 فينا sens يدور، sens d'une montre، مادام يدور مع ال montre donc باش تلقى هذه هي ال V اللي tangente. Donc تجي لهنا تعمل زاوية قايمة. بعد اش تعمل؟ بعد automatiquement قال لك tracer le vecteur tangent، صورناه. Troisièmement tracer une droite entre les deux points. انت عندك ال vitesse في ال A وتلوج على ال vitesse في un point، تلوج على ال vitesse في ال B. Donc تجي تربط ما بين ال A وال B، تعمل خط ما بيناتهم. واضح الرؤية؟ هذيك الخدمة الكل باش تصير غادي. واضحاش العملية؟ اللعبة الكل طول غادي. كيفاش؟ قالك لهنا projeter la vitesse connue. هنا ال vitesse اللي نعرفوها هي ال vitesse هذي. نعملو شوف باش نعملو لها، باش نعملو لها projection. نجي من هنا لهنا ونهبط perpendiculairement. شو ولا عندي لهنا؟ ولا عندي زاوية قايمة. على شنو تحصلت لهنا؟ تحصلت على ال distance هذي. هذه ال distance اللي تحصلنا عليها هي ال distance هذي. شنو نعملها ال distance هذيك؟ نهزها من الغادي، نجيبها من هنا، نهزها هي بيدها، نحسبها من مسرح قداش ونحطها لهنا. نجيبوها من هنا لهنا distance هذيك. نعمل باش نقمر، قمرتها بزوج خطوط باش تفهمها ان هي بيت. واش نعاود نعمل تو؟ شوف لهنا، لهنا هبطت بال point لهنا لل point l'orangé، هبطت perpendiculairement. ديما على l'orangé يا نهبط perpendiculaire يا نخرج perpendiculaire. ايش باش نعمل انا تو؟ باش نعاود نخرج perpendiculairement. ريت خرجت perpendiculaire، اش عملت؟ عملت زاوية قايمة لهنا، خرجت perpendiculairement. على شنو تحصلت لهنا؟ حصلت على vitesse جديد. او ال vitesse الجديدة نتاعك هي من ال point B لل intersection ما بين ال droite وال direction. هذه ال direction خاطر شوف هذاك باش يدور هكا، هذه ال vitesse تلقاهاش تمشي هكا، هذا فين sens باش يمشي؟ هذا نعملوه بال pistache، هذا فين sens باش يمشي؟ باش يمشي في ال sens هذا هكا. هكا ولا؟ مادام باش يمشي في ال sens لهنا، ال droite نتاعك باش تلقاها هي ال droite هذه. ال vitesse نتاعك، سامحني، هذه V au point، نحيو المسطرة، هذه V au point B، وجوك احلى جو. مسيو. نعم. مسيو، بلا فماش تقميرة باش نقمروا معناها ال VB بما sens تمشي، خاطر ماهيش مفهومة برشا، ماهيش واضحة برشا. فما، شوف باهي. Troisièmement, petit c k, donc fonction, transformer un mouvement de rotation en un mouvement de translation alternatif d'allure complexe. الفرق الوحيد ما بين هذه والاخرين، الاخرين l'allure نتاعنا généralement allure symétrique ولا cylindrique، OK، généralement. بينما كي ندخلوا في ال cam، l'allure يولي مشقعب شوي، اي allure نجم تهزو. مثلا لهنا كيما العظمه ovale، ريتو هنا ovale، ينجم l'allure يكون كيما هكا، OK. انا مره عديت concours تاع ال prépa عام 2004، جابوا لنا système كيما هذا، l'allure تاع ال came. والله انا طيشته البارح ولوت البارح devoir normalement، اما شوف l'allure تاع ال came كيف ال came اللي جابوه لنا. نجم نعاود نشوفوكم ال devoir، وتدور par rapport l'axe V أو OK، هكا ال came هذا تدور par rapport هذا، و l'allure نتاعك كيما هكا، donc l'allure complexe. donc شوف هنا باش نعطيك شنو لازمك تشد انت لهنا في ال came هذيا. donc احنا عندنا traçage كامل باش نشوفوه بعد en détail، عندنا exercice détaillé. شوف، احنا ال came اللي حاجتنا بها في ال programme هي on l'appelle came plate ولا came disque. كان سالك على اسم ال came de quel de شنو ال type نتاعها، تقول له came disque، مش came disque، came disque. واضح الاولاد؟ ولا plate. ثاني question يقول لك système réversible ولا irréversible. ال système هذا متكسرش راسك، راهو irréversible. كيف تدور ال came، انظر لي، هاو نشوفوا l'exemple هذا، l'exemple هذا schéma cinématique. ال came هذه كي تدور، بيستون يطلع ويهبط، بينما كي يطلع ويهبط ال piston، ال came ما تدورش. واضح؟ donc irréversible. نحيو المسطرة. ثالث حاجة شو عندي لهنا؟ باش يقول لك شنو هو ال rôle بتاع ال galet هذي. sérieux، تو انت في داركم كي تكركر الطاولة جبدها من بلاصة لبلاصة، اش تعمل الطاولة؟ تعمل حس. علاش؟ خاطر فما frottement، فهمتني؟ donc كي نحط، تصور انت الطاولة فيها عجل اللوطة، عجلات، donc كي تحولها الطاولة من بلاصة لبلاصة شنو يصير؟ تحاول بسهولة ولا تجي معاك بسهولة؟ Qu'est-ce que tu as fait؟ Donc monsieur، كل patinage monsieur. كل patinage، donc réduire ال frottement. صح، ال fonction تاعها réduire le frottement. هذوما trois questions cours ديما يجيو، OK. Donc احنا حاجتنا كان بال came هذه باش نخدمو بها، OK. باهي، نمشيو توا.